سالو لي في كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحه؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ البنات، اليوم كنت غادي ندير واحد لاهدوش، غادي ندير واحد لا روتين اللي كندير قبل من الدوش، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهاش مع البنات يستافدوا. فوالا اون فيت غادي نديرو واحد لو سوين كنديروه نيتواياج ديال لي بور هنا كما كتشوفوا. ندير لي بوين نوار هنا في الفرون كيكون عندي شويش هنا. فوالا دونك كيفاش كنقي هاد لي بوين نوار؟ اون فيت هذا ما كنديروش انا ديما، كنديرو مرات 15 يوم ولا ملي كنكون غادي ندير الحمام في الدار. سينو فاش كنكون غندير الحمام كنكون غادا الحمام في الزنقه، راك عارفين في الحمام كيكون ديجا داك البخار، يعني المسام راه كيتحلوا بوحديتهم، ما كتحتاج ديري البخار، وكتمشي شي هذا مرايه في الحمام كيكونوا دايرين مري ولا هذا، وكتبقاي كتنيطوايي. ما عرفتش واش كاع البنات كيديروا هاد القضيه ولا غير انا. المهم ملي كتمشي هذا كتلقاو كتبقاي كتنيطوايي وراه كلشي كيخرج ديك الساعه. و ابري كما قلت لكم ملي كنبغي نخرج من الحمام كنغسل وجهي بالماء بارد و فوالا. دونك كيتحيدوا دوك لي بوين نوار. اليوم ماشي اليوم، ديما كنديرها. غادي ندير كنمشيو الكلمات. اليوم غادي نديرو في الدار، وقلت علاش لا ما نشاركاش معكم هاد الطريقه اللي كندير انا في الدار باش كنحيد لي بوين نوار قبل ما كندخل للدوش. كندير دي ماسك ابري باش كيتحيدوا شويه ديال ليطاج وهذا. سمحوا لي برجع لكم هاد الايام ما بقيت حطيت لا فيديو لا والو، كتقولوا هذه كيفاش يلاه بدات وحبسات مي بنتي كانت عيانه ليا شويه هاد الايام وكنت ملهيه معاها مع دارت الفاكسان وناضوا لها شي ديزافت في نسالها. اون فيت بالنسبه لي ماما اللي عندها شي خبره في هاد البروبليم ديال لي زافت اللي كينوضوا في الفم، تكتبوا لي في لي كومونتير، حيت دابا نقولوا شي 3 جوغ 3 ايام وحنا كنديروا لها لي كريم اي تو، وباقي بون شويه مي باقي كيضروها. دونك اللي فايته دازت من هاد المرحله مع وليداتها تكتب لي في لي كومونتير شنو دارت، نستافدوا لي ماما اللي باقي تابعوا التربيه، يعني يلا بادين في الدومين. ترى هو دومين التربيه هي دومين. ان فيت باش نقول لكم نبداو نخرجوا على هذا السوجي ونكملوا في السوجي ديالنا. المهم هذا انا كناخذ بابي جينيك، فوالا كتاخدي كلينكس ولا هذا كتاخد دو مورسو كتحطيهم دو كوتي، فوالا كتوجديهم. انا خديت بانيو، فوالا درت فيه ديجا الخزامه والحامض الخزامه والحامض، فوالا. وكنشدو المطايب ما ديروش من روبيني يكون سخون، ديروه يكون فوق البلوطه، ديروه حتى يغلى مزيان، يعني كيقولوا كطلع السبوله مزيان، كيخرج مزيان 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 كيطيب. عاد كتاخذوه وكتخلوه على داك البانيو الخزامه، فوالا هكا. ما غاديش نديرو باش ما يطلعليش البخار على لا كاميرا، ما بقى يبان لي والو. فوالا كتخوي كتعمري البانيو مزيان، كما كتشوفوا ها هو البخار طالع، فوالا. وكتشدو شدو فوطه صافي تكون شويه كبيره باش تقدر تغطي لكم وجهكم كامل، وكديروا وجهكم فوق هذا الماء هذا وكتغطيو بالفوطه حتى المده ديال نقولوا 5 دقائق ولا 10 دقائق على حسب لي بور ديالكم واش كتحسوا بهم، يعني كتحسوا بوجهكم تحلوا مزيان المسام، عاد كتحسوا. فوالا انا غادي ندير دابا الفوطه على وجهي ونكملوا. فوالا كما كتشوفوا راه تحلوا المسام بديك كيف تحلوا المسام مزيان.
فوالا كما كتشوفوا واش كيبان لكم مزيان. نمسحوا لا كاميرا باش يبان لكم مزيان. فوالا كما كتشوفوا راح تحلوا الماء مزيان. فوالا دابا هادشي اللي درت انا درت لها الخزامه والحامض اون فيت. مي كاين اللي كيست على حسب داك الحامض باش كيطلق باش الفعل ديالو في الوجه باش يحيد لي طاش. اما راه كاين اللي كيدير تقدروا ديروا اليازير، تقدروا ديروا كاين عندكم كاين اللي كيدير النعناع. كله والاختيار ديالو. من بعد كتحطي وجهك فوق داك البخار وكتخليه كتغطيه مزيان، كتصبري واحد شويه وكتخليه. فوالا كما كتشوفوا كنديروا كنديروا هكذا على سبعاني وكنبدا نيطوايي لي بوين نوار. كنعصروهم وكتشوفوا راه كيخرجوا فاسيلمون. ما عرفتش واش كيبان ولا لا. فوالا باش نوريوكم كلشي. فوالا شنو كيبداو يخرجوا شويه بشويه. فوالا كما كتشوفوا كنبداو كنعصروهم. طاحت. كنبداو كنعصروهم شويه. كنبداو كنعصرو كتلكم بشويه بشويه هكذا. هاد لي بارتي هادو اون فيت كاين شي وحده اللي كتلقاوهم ديجا مسكن كلبهم طايب خارجين موجودين فيت كلينكس كي لا خارج اللي كتلقاوهم كما قلت واجدين. فوالا كنبقاو نعصرو بجهه كما كتشوفوا راه كيتحيدوا. ما عرفتش واش كيبان ولا ما كيبانش. المهم هما كيتحيدوا. غنحيد هاد البخار نحطو دو كوتي. غادي نكمل النيطواياج ديالي خاطري. لي بوان نوار كيبينو البشره موسخه يعني واخا ديري اللي درتي كتبقى لابو ديالك كتبان موسخه. كلينكس كيتقطع خصك كل مره تبقاي تبدليه. فهاد لي بوان نوار هما اللي كيديروا الحبوب. بغيت نتواجه معناش بزاف حيت يلاه
يلاه نتويت وجيت هادي شي 15 جور درت نفس العمليه. فوالا كيفاش تشوفوا هنا اون اونلي داكشي سكي اونفي. فوالا كيما كتشوفوا تيبان لكم بحال مقشر، واش كيبان لكم مزيان. انا هاد لي بارتي نقدر نطلبهم اللي كيكون فيهم بزاف هما هادو، هاد لي بارتي هادو اللي كيكون فيهم لي بوان نوار كتير. انا فين كيكونوا بزاف معرفتش علاش تراكم الدهون كيكون عندنا هنايا. المهم البنات من بعد وجدت شحال ماسك اللي كندير وفات ديما هذا كنداوم عليه من وفات قبل ما نولد بنتي. الناس في حاجه قليله بديت كنديرو يعني باش نشوفوا لي ونرجع لكم. انا رجعت من بعد ما ساليت من تعصار ديال لي بور. نجيو غندير هذا الماسك هذا. فهاد هذا الماسك هذا راه حتى هو باش نقول لكم حتى هو راه كيحيد كيساعد باش كيحيد لي بوين نوار. وانا درتو من بعد ما درتش البخار يعني باقي المسام محلولين. كتشوفوا الماء واش يبانوا لكم فوالا راه باقيين محلولين يعني غادي نديرو هذا الماسك. راه فيه معلقه ديال الخرقوم البلدي عرق، معلقه و معلقه ديال حيت الكاميرا هما ما قلت لكم معلقه ديال الخرقوم البلدي ومعلقه ديال الفورس ومعلقه ديال الحليب ومعلقه ديال زيت العود. وفات بالنسبه لزيت العود اللي عندها زيت اللوز دير زيت اللوز حسن. زيت ارغان ايفيتي من احسن بلاش. زيت اللوز حسن. انا ما عنديش زيت اللوز دابا نورمالمون كندير فيها زيت اللوز ديال الوجه ديال التجميل وما عنديش دابا درت فيها معلقه ديال زيت العود. كاين اللي كيدير العسل انا ما كنديرش العسل حيت عندي البشره حساسه بزاف باسكو ما كيوافقنيش العسل. صافي كتخلطي كتجي على هذا الشكل هذا وكطلصيه تيريه صافي بهاد المناطق هادو اللي كيكونوا هكذا هاد البلايص هما اللي بداو بهم ملونين نيف. فوالا كتشوفي هكذا الصفر ما كيبقاش بحال هكذا صفر. فهمتي هذا هو النيطوياج اللي كنديروه قبل ما ندوش. باش نقول لكم راه ملي كنمشي للحمام كنكون غادا للحمام راه ما كنديرش هذا البخار هذا كنمشي للحمام عادي. ولكن ملي كتجي من الحمام كندير هذا الماسك. بعض المرات صراحه كنديه معايا كنخلطو وكنديه معايا فاش كنسالي من الضوء كنقرب نخرج كنديرو. هذا هي كينشف. تقدروا ديروه بحال هكذا مع الصباح ديروا النيطوياج مع الصباح من بعد ما ديروا الفطور ديروا النيطوياج. ماشي ضروري تكونوا غدوشوا ديروه مع الصباح وتخليوه تينشف على خاطر. وبداو تاني يبدا كيبكي. ودائما ما تنساوش العنق حاجه اللي كيديروا البنات اغلبيه كينسيو الكو. القرا مهم جدا مهم جدا جدا جدا. فوالا هاد لي بارتي هادو
نحفظ الزلافه. المهم البنات ديروا غير معلقه صغار احسن لكم من ما ديروش بزاف باش ما يبقاش كيضيع. فتيت واحد شويه وكيكرم ما كيبقاش يعني ما تقدريش تستعمليه بزاف. كما عارفه كلشي عارف بان الخرقوم راه اونتيبيوتيك، يعني كتقدري ديريه على الجرح الا عندك. ديجا انا دايوغ عندي واحد الحلقه تحرقت البارح، كنت كنطيب الحدايق هذيك كنديروا ليها واحد شويه باش ما كيبقاش العطراس. يعني كما كدير تكون عندك شي حلقه خصوصا الا كنتي يلاه باديه دارو فيت كاين ما كيبغيش هذا. مي انايا ملي كديري شي ماسك كديري لها خصوصا هذا ديال الخرقوم راه زوين كيحيد لي طاش. دخلوا بنات لجوجل كتبوا فوائد الخرقوم راه غيطلع لكم فوائد كثيره بزاف. اللي ما عندكمش الحليب تقدروا اللي ما عندكمش الحليب راه كلشي عنده الحليب قول لي نسكتو نجي كلكم ديروا دانون مسوس تخلطوا به معلقه ديال دانون مسوس. المهم البنات انا غادي نخلي هذا يكرم حتى ينشف كاريمون. غادي نوريكم كيفاش تزولوه او من بعد غندوزو الماسك واحد اخر. خليكم حتى انا البنات من بعد ما يكرم شوف الماسك كرم قطع ولا تشوف ولا اللي كاين هكذا كتفزكي شويه هكذا وكتبداي كتزولي غير بشويه فوالا. محسن انكم تحيدوا فحال هكا باش ما يجلخ لكمش الدنيا وتصدقوا في الغسيل. فوالا شوفوا راه كيتحيد بسهوله مع فيه الزيت. الزيت هي اللي ما كتخليش انه يلصق على الوجه. كتبقاو غاديين بهاد الطريقه حتى كتزولوا كلشي. بحال التقشير. فايت هذا راه زوين بزاف. بالنسبه للبنات اللي حاملات كنصحكم انكم تتبعوه في فتره الحمل حيت ما كيخليش داك الكنف يتكون ولا حتى دوك لي طاش اللي كيكونوا مع الشمس. بالنسبه للبنات اللي ما كيستعملوش واخا كيستعملوا بعض المرات راه كيجيو دوك لي طاش اللي كيجيو مع الشمس. مع الشمس كيكونوا هادنا فوالا بحال هكذا. غير لبسوا شي حاجه يكون عندها العنق عريض باش ما توسخ لكمش خرقوم حيت ورا الطليه الا جلست تشد لكم في شي حاجه ما كيبقاش يتحيد. ما هي منونه فوالا اللي كتشوفوا. كنجي نشف وجهي بحال هكا بلا ما تغسلوه غير نشفوه مزيان. مثل هاد القطن هذا راه كيتباع في بيم رخيص بزاف ما دايرش واش داير شي 15 درهم وقيله ولا 16 درهم باش كنشري انا من عند بيم. كيعاون صراحه يعني بحال هكا في لي ماسك في تبغي ديماكيي. من بعد غادي نستعملو غادي نديرو باش نسدو
باش نسدو المسام غادي تستعملوا هذا الصلصال لارجيل، الصلصال الحمر، لارجيل اللي هو الغسول الحمر. فوالا هذا راه كيكشف جميع انواع البشره. فوالا كاين فيه الخضر، راكم عارفين كاين الخضر، كاين فيه الكحل، كاين انا كنستعمل هذا حيت عندي البشره حساسه، دونك كنحاول نقلب على اللي كيوالم جميع انواع البشره. هذا البشره لجميع انواع البشره الباهته الى جافه، يعني اللي كتكون جافه وباهته، يعني اللون ديالها باهت. هذا كتقدري ديريه لحمك وحتى لوجهك، فيزاج اي كور ميتي اساج. هذا الماسك انا غادي نقرا لكم هنايا بلاش كيليق. فوالا كيساعد على امتصاص الزهم الزائد، يعني الزهم هو الدسم اللي كيكون فوق الوجه، الزهم الزائد، ويسرعوا التئام الجروح، يعني الا كانت عندك شي جرحه ولا شي حاجه راه كيعاون باش دغيا كتجمع. فوالا كيسد المسام، كيغذي البشره بالمعادن الطبيعيه اللي فيه سيليكات الالومنيوم و مكتوب كتشوف بالعربيه المغنيسيوم والكالسيوم والحديد، يعني سيليكات الالومنيوم والمغنيسيوم والكالسيوم والحديد. فوالا هذا لاجيل روج. انا جربته شحال من مره، زوين بزاف. بالنسبه راه كاين عند لوريال، كيتباعوا في لوريال، كاينين كيكونوا في مرجان، في بيم، هادو كيكونوا اونتي بواط هكذا. نسيت محيد تاعو، كيكونوا اونتي بواط هكذا كيتباعوا فيه لارجيل فير، لارجيل روج، لارجيل نوار و لارجيل كري، داك الكري اللي كيكون كيتباع. وكاين كتلقاوه، تقدروا تلقاوه عند العطار اللي حداه شي عطار، كيتباع عند العطار، كتقول عطيني الغسول الاحمر، كيكون بحال الطين. وكاين هذا انا كنت خديته من عند بارا فارماسي. هانتو كيف كتشوفوه مزيان، سميتو غاسل بيضه، كنت خديته من عند بارا، جايبينو لهم كيديروا شي جمعيه ولا شي وحاطينو عنده. دونك فاش مشيت كنت خديته من عنده، راه داير غير 30 درهم. 30 درهم، ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان، ما عرفتش كيبان لكم الثمن. المهم راه داير 30 درهم. كان في واحد الساشي راه ديري لكم الخير والبركه. هذا راه استعملت منها بزاف. كديري غير شويه، كتخلطيه شويه مع الماء. هانتو هنايا قال لي ابليكي لارجيل peut être appliqué directement sur la peau en masque de beauté en seulement le visage. ديري تاهو شويش هكذا، غير شويه، حيت هو راه دغيا تاهو كيكون ويطلطل كيطلق ويطلطل. ملي نستعملوها شويه باش متبقاوش داكشي كيبان. كما كتشوفوا وكنجيو كنخلطو الماسك بهذا الشكل. فوالا دونك خلطته بشويش شويه ديال الماء. فوالا وكتدهنوه هكذا، حتى هو كتطاليوه بحالو بحال الاخر. كما شفتوا راني درت بليزيور ماسك في دقه. المهم انا هادو هما لي سوان اللي كندير قبل من الحمام. راه كل مره كيكون لو سوان كيفاش كيكون، يعني كل مره كندير حاجه. قلت لكم انا راه ما كنستعملش بزاف لي برودوي فارماسيوتيك بزاف، كنستعملهم ولكن ماشي بزاف، حيت انا عندي البشره حساسه بزاف، يعني اي حاجه كتقدر تاثر عليها. انا ما درتش بزاف، يعني ما درتش بحساب عنقي، خصني نعاود نخلط.
هادشي اللي بقى غنحاول نطيليه في انقي. بنات هاد العجين هذا راه زوين، راه كيعطي واحد اللمعان للوجه، كتحسي بوجهك يا سلام كيجي زوين. كيبقاش داك كيبقاش واحد البهوتيه كتكون عندكم في الوجه. هذا راه ماشي ضروري بنات ما ديروا لي سوان، ديروا لي سوان في الدار. وفات انا ما كنديرش لي سوان عند، غير درتهم مره واحده وفات ولا مع جوج مرات كنت درتهم عند ايفغوشي، ومن بعد وليت كنديرهم في الدار بوحديتي. وفات حيت ما كيديروش لك شي حاجه الصراحه. لي ماسك اللي تقدري ديري عند الكوافير تقدري ديري عند ايفغوشي، تقدري ديريهم في الدار نورمال. لي برودوي عاديين كتمشي تاخدي دي ماسك ولا هذا وكديريهم في الدار. في الدار عادي جدا كديريهم، كديري لو سوان ماكسيموم كيديروا لك لو سوان ديال البخار. ومشيتي تقدري ديري لو سوان ديال البخار في الدار عندك، متحتاجيش تمشي حتى الايفغوشي باش ديري ايفغوشي ولا ما عرفتش كل وحده وفين كديرو. وكاين عاوتاني اللي ما عندهاش الوقت كتقول راه نمشي دغيا يديروا لي هذا وهذا. فات عندهم هما عندهم لي ماشين وعندهم لي تكنيك وسميتو سي نورمال. فوالا دونك انا مادام ما درتش هاد الماسك هذا غادي نخليه هو ان فيت دغيا كينشف. شو راه كيبدا هاد البيو ديالي راه كينشف ملي كيولي كله فحال هكذا، فهمتي؟ راه غادي هنا كما كتشوفوا. وديما حاولوا تبعدوا على هاد المناطق الحساسه. هاد المناطق الحساسه اللي شفتش من العينين ما تقربوا ليهم والو، ما ديروا لهم والو. انا بنتي فاقت غنمشي نشوفها على ما ينشف لي نيت هذا الماسك ونمشي نكمل. فوالا البنات كما كتشوفوا نشف باقي كلك بارتي اللي ما ناشفينش. مي هادو ما تنساش راه كاين دوبل اساج هانتي ما بقى والو، كتسقيتي فيهم ما تيهدك والو. هادي واحد شويه فوالا. دونك حنا غنبداو بهاد لابارتي هادي بداو نمسحو بشويه. فوالا كما كتشوفوا فوالا. فزقوهم ونسحو بيهم. كتشوفوا لكن كنقول لكم البنات ملي يكون الماسك ناشف ما تحاولوا ما تهضروش. انا كنهضر دابا غير حيت كنوريكم مي سينو ما خصنيش ندوي نهائيا. فوالا هذا الطاسك الاخير كيسد كما قلت لكم المسام من بعد ما راه كنا حلينا المسام بهذاك الماسك بهذاك البخار. فوالا هي النتيجه النهائيه ديال النيطواياج ديال البشره اللي كندير في الدار. فوالا بنات دابا ان شاء الله نمشيو نديرو واحد الدوش، نديرو واحد الدوشه. شوفوا فوالا دونك كما كتشوفوا راه لي بواروغ تحيدو، المسام تسدو، البوتيه تحيدات. ديال ستريس نيت كدوزت هاد السيمانه واحد شويه ديال ستريس مع بنتي. والله يسمح لينا من الوالدين، تحيه للجميع الامهات. صراحه دوزو معنا والدينا الله يحسن لهم العوان. وفات باش نوريكم هادو كيما شفتوا راه قبل ما ندير لها الماسك راه كانت حمراء، دابا ما عرفتش واش كتبان ولا لا. راه بحال كحالت شويه يعني بحال التأمات بس غندير لها ثاني شويه من هذا. فوالا
انا البنات ومن بعد ما تنساوش ديروا كريم مرطب، انا قلتها لكم ديك المره. ابري شاك ماسك، ابري كل ماسك ما تنساوش ديروا كريم مرطب باش يرطب لكم البشره. بالنسبه للابو حنا وجدنا واحد زلافه ديال الحنه بالحامض نديروها من لابو فايت باش كتحيد دوك لابو مورط، وهذا باش كتعاون بزاف لابو مورط. فايت بالنسبه للحمام انا ما كنمشيوش بزاف، يعني انا كنمشيو مره في انا نقولوا مره في الشهر، ولو غيست كيبقى غير في الدوش من الاحسن. عارفين الحمام ميكروبات وهذا كتجي ايفيتي، خصوصا اللي كان الجو سخون. كتمشي ملي كيكون داك البرد القارص ما كتقدريش تبقاي غير كدوشي في الدار، يعني كدخلي كدوشي بالزربه وكتخرجي ما كديريش الكوماج، ما كتحيديش لابو مورت. مي ملي كتكوني كيكون الجو زوين وسخون هذا كتقدري ديري الكوماج غير في الدار عندك، ما تحتاجي انك تمشي للحمام. راه بحال تحيدي لابو مورت في الدار ولا تحيديها في الحمام بحال غير كيبقى الحمام تيقولك سخني عظيماتك ديري. انا لي في بون كنتمنى لكم بون ويكاند وتكونوا بصحه جيده ودوزوا هاد الويكاند بخير وعلى خير وكما كنتمناو شي خريجات هما هادوك يكون المورال طالع يكون المورال طالع. تهلاو ليا في راسكم و جو دي غرو بيزو. بالنسبه للبنات اللي مازال ما مشتركينش في القناه ما تنساوش تشتركوا في القناه و لايكيو وتابوناو. خلينا نوصلوا هذه القناه ل 1000 ابوني 1000 متتبع و 4000 مشاهده. على البنات 4000 مشاهده. تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف بزاف. جو زيم توس. يلا باي باي.